صافي، صباحكم مبروك وسعيد. اول حاجة غادي نبارطاجيها معكم هو laboratoire اللي كندير عنده التحاليل، حيت دابا غادي ندخل ندير التحاليل. بغيت نوريكم فين جا بالضبط، العنوان ديالو. غادي نخلي لكم la page ديالهم هنايا، وغادي نخلي لكم حتى la page ديال الدكتور عاصم. تبارك الله دكتور واعر بزاف، يعني ملي كتجيو ديروا التحاليل عندهم، ال service عندهم واعر، النقا، داكشي كلشي زوين. laboratoire ديال المغرب العربي، ها هو laboratoire. شوفوا فين جا بالضبط، هنايا بنو هيثم ولا طلعه ديال الضرب، ياك دار ولاد وجيه. normalement راه بنو هيثم من هنايا، هنايا كاين داك ال rond-point ما عرفتش سميتو، وكاينه la rive gauche هنايا القهوه، وهو جا هنايا. صافي les amis، شوف والله الا من احسن les laboratoires اللي كاينين في المغرب، ال service، النقا، كلشي عندهم واعر، تبارك الله ما شاء الله. ساليت على خير وبخير. بغيت نقول لكم اي واحد جا من الطرف ديالي هنايا راه ضروري كيدير لكم ثمن مناسب بالنسبة للناس اللي ما عندهمش la mutuelle ولا الناس اللي عندهم la mutuelle، كيدير لكم تعامل زوين. وبالنسبة للبنيته اللي كدير التحاليل سميتها مريم، يديها والله ما كتحسوش كاع بالبرا نهائيا، قسما بالله. وشوفوا راه هاد ال labo هذا راه انا، الوالد، ماما، كاملين كنجيو عنده من شحال هادي، من النهار اللي حل. يلا ها هو خليت لكم labo هنايا، اللي محتاج شي حاجة يجي عندهم. شوفوا وهذا الجو شحال واعر les amis، مع خرجت مع لقيت الشتا، مع كنطلب كنقول يا ربي شافيني ان شاء الله مع هذا الشيء وهادي وهذا الجو هذا الجميل يا ربي. يا خويله، ها انت يا خويله، حنا مشينا شرينا من الزنقة هاد سميتو التريد ديالنا باش نديرو مدهوسه، وقالت لك هي ما بغاتش المدهوسه، بغاتها في الحرشه. ايوا ماما جالسة كتفرست لها حاجه، صابت لها fait maison. قلت لها ماما، خليها ماما تجي تفرست راسها. ها قولي. لا ويلي، هذا الراس. قالت كيدير راس باعه. ها انت خويله كتفكر فيك بابا. ما غاديش تقد على هذا. جالسة كتفرتت، كاش كديري؟ قالت لك كنفرتت الحرشه. قالت لي- راه قاصحة. قلت لها حنا خوله تجي تفرتتها راسها، قالت لي لا راه قاصحة عليها. ها انت اختي راه كتسناك غديوه واحد المضيهيصه، يا سلام من يد امي. غادي نحسموا واحد الموضوع هنايا بالنسبة لدوك الشويه اللي كيصيفطوا les messages خايبين على ود الشجره، كيقول لك انت الفاعلين، انتم التاركين، انتم الدايرين. انا غادي نجاوبكم بطريقة زوينه. بغيت نقول لكم بان راس العام، اول حاجة حنا ماشي مسيحيين وماشي شيعه وماشي يهود ولا حتى شي حاجة باش كنحتفلوا براس العام. حنا كنحتفلوا بال bonne année، عام جديد، ولكن ماشي حيت درنا الشجرة مثلا راه صافي راه حنا كنحتفلوا معاهم. لا، حنا كنديروا واحد le thème اللي هو كاين دابا فين ما مشيتو في الشوارع في المغرب، فين ما تدخلوا شي magasin كتلقاو الشجره، فين ما كتدخلوا لشي بلاصة ال supermarché الكبارين كتلقاو الشجره، كتمشيو للمولات كتلقاو الشجر وانتم كتصوروا معاهم. ولكن حيت حنا في انستغرام كتصيفطوا des messages اللي هما ما زوينينش. بغيت نقول لكم باننا حنايا كنمشيو مع واحد le thème، مع واحد الحاجة اللي واحد الوقيته كتجي مرة في العام. الشجرة ما شريناها ما والو، كانت عندنا من شحال هادي، وخوله دائما كتقول لي شجرة شجره. مني وصلت هاد ال bonne année هذا لقيت شجرة عندي، جبتها لها للدار، دخلنا كنصوروا بها، كنقادوا بها، كتجي في التصوير زوين. هادشي زعما هو زعما الحد الادنى ديالنا في التفكير ديالنا هو اننا كنتصوروا بها ولا كنتصوروا معاها وصافي، كيف ما كتصوروا بها معاها كاملين. يعني ما ندخلوش في شي حوايج اللي هما خايبين. وثاني حاجة بغيت نقول لكم اننا خصنا نحترموا كاع الديانات، نحترموا المسيحيين، نحترموا اليهود، نحترموا الشيعه. شوف كل واحد الكوال، كل واحد نحترموا ليه الديانة ديالو. كيف ما حنايا مسلمين حتى هما راه عندهم الديانة ديالهم. ما ندخلوش في التفاصيل. بالنسبة للشجره ما نبقاوش نهضروا في هذيك المواضيع وندخلوا بطريقة اللي هي خايبة وما زويناش نهائيا. vraiment كتقلوا غير منكم، راه ما فياش علاش نجاوبكم. وداك الشيء قلت غادي ندير story ونجاوب على كل شيء. وبغيت نقول لكم لاخر مرة ان هاد الشجرة هادي راه غير واحد le thème كيجي في ال bonne année، كنديروه، كنقادو حتى حنايا الزواق وداك الشيء، pas plus. شي حاجة اخرى راه ما كايناش les amis. غادي نحسموا واحد الموضوع هنايا بالنسبة لدوك الشويه اللي كيصيفطوا les messages خايبين على ود الشجره، كيقول لك انت الفاعلين، انتم التاركين، انتم الدايرين. انا غادي نجاوبكم بطريقة زوينه. بغيت نقول لكم بان راس العام، اول حاجة حنا ماشي مسيحيين وماشي شيعه وماشي يهود ولا حتى شي حاجة باش كنحتفلوا براس العام. حنا كنحتفلوا بال bonne année، عام جديد، ولكن ماشي حيت درنا الشجرة مثلا راه صافي راه حنا كنحتفلوا معاهم. لا، حنا كنديروا واحد le thème اللي هو كاين دابا فين ما مشيتو في الشوارع في المغرب، فين ما تدخلوا شي magasin كتلقاو الشجره، فين ما كتدخلوا لشي بلاصة ال supermarché الكبارين كتلقاو الشجره، كتمشيو للمولات كتلقاو الشجر وانتم كتصوروا معاهم. ولكن حيت حنا في انستغرام كتصيفطوا des messages اللي هما ما زوينينش. بغيت نقول لكم باننا حنايا كنمشيو مع واحد le thème، مع واحد الحاجة اللي واحد الوقيته كتجي مرة في العام. الشجرة ما شريناها ما والو، كانت عندنا من شحال هادي، وخوله دائما كتقول لي شجرة شجرة. مني وصلت هاد ال bonne année هذا. لقيت شجرة عندي، جبتها لها للدار، دخلنا كنصوروا بها، كنقادوا بها، كتجي في التصوير زوين. هادشي زعما هو زعما الحد الادنى ديالنا في التفكير ديالنا، هو اننا كنتصوروا بها ولا كنتصوروا معاها وصافي، كيف ما كتصوروا بها معاها كاملين. يعني ما ندخلوش في شي حوايج اللي هما خايبين. وثاني حاجة بغيت نقول لكم اننا خصنا نحترموا كاع الديانات، نحترموا المسيحيين، نحترموا اليهود، نحترموا الشيعه. شوف، كل واحد الكوار، كل واحد نحترموا ليه الديانة ديالو. كيف ما حنايا مسلمين، حتى هما راه عندهم الديانة ديالهم. ما ندخلوش في التفاصيل. بالنسبة للشجره، ما نبقاوش نهضروا في هذيك المواضيع وندخلوا بطريقة اللي هي خايبة وما زويناش نهائيا. Vraiment كتقلوا غير منكم، راه ما فياش علاش نجاوبكم. وداك الشيء قلت غادي ندير story ونجاوب على كل شيء. وبغيت نقول لكم لاخر مرة ان هاد الشجرة هادي راه غير واحد le thème كيجي في ال bonne année، كنديروه، كنقادو حتى حنايا الزواق وداك الشيء، pas plus. شي حاجة اخرى راه ما كايناش les amis. شنو les amis، ندير الريحة ديك الساعة نهضر لكم على واحد العرض اللي زوين بزاف. ودابا ملي قلبتهم، هذا normalement جابتو لي خوله cadeau، Parfumora. كيف ما عارفين، هي دائما كتصورها لكم. دابا جابت لي les parfums، انايا اختاريت Sauvage حيت هي عزيزه على خوله. نتريح بها اول حاجه. شوفوا الريحه، بحال شريتي original، ما كاينش الفرق بيناتهم. Parfumora داير لكم واحد العرض بمناسبة راس السنه. Bien sûr، دابا راس السنه، كلشي اللي بغى يشري شي حاجة يشريها في هاد الوقيته هادي. داير لكم Parfumora، عندهم خمسة ديال les parfums، ياكو les amis؟ شوفوا ال packaging بعدا كيفاش داير، يعني تقدروا ديروها cadeau. هاد ال pack هذا تقدر انت تهديه للزوجة ديالك ولا هي تهدي لك في حاله، حيت كاين ديال النساء وكاين ديال الرجال. Bien sûr، فيه خمسة ديال les parfums. بمناسبة ديال راس السنه، عندكم خمسة ديال les parfums ومعاهم واحد اخر gratuit، يعني ستة ديال les parfums والثمن ديالهم 199 درهم و la livraison gratuite. وبغيت نقول لكم انكم ملي كتدخلوا le lien وكتبغيو تكومونديو، شنو دايرين لكم في le lien؟ دايرين لكم كاع les parfums original، التصاور ديالهم، وحداهم هاد البارفان هادي اللي هي dupe ديال original. يعني كتدخلوا كتشوفوا، حتى الناس اللي ما عارفينش ولا مثلا ما كيفهموش في les parfums ولكن شايفينهم وسامعين عليهم، يعني ملي كتدخل في le site كتعقل على هذاك النوع ديال البارفان اللي فايت شتيه وانت ما عارف السمية ديالو وكتكليكي عليه. كتقدروا تكليكيو على خمسة ديال les parfums باش كيجيوكم في هذا le pack هذا، و bien sûr كتجي معكم وحده اللي هي السادسة gratuite و la livraison gratuite. والريحه بلا ما نقول لكم، تبارك الله ما شاء الله، Parfumora déjà معروفه، غنية عن التعريف. غادي نخلي لكم le site هنايا منين تقدروا تكومونديو، bien sûr غنخلي لكم la page انستغرام ديالهم. وكنفضل لكم انكم تكومونديو من le site احسن. علاش؟ لانكم ملي كتدخلوا كتلقاو كلشي مشروح بالتفاصيل.